Bonjour les biologistes, j'espère que vous allez bien. كنتمنى أنكم تكونوا في صحة جيدة. On se retrouve dans une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, on va traiter de la partie des lichens appartiennent au domaine de la biologie végétale. Le plan de ce chapitre, on va voir qu'est-ce qu'il est la définition de lichen et aussi les informations sur les lichens, puis les types de lichens selon la morphologie. اول حاجه قبل ما ندوزو لا ديفينيسيون شنو كنقصدوا بهاد لي ليكين هادو شنو كنقصدوا بهم هما اللي كيتسموا بالحزازيات اونغا بالحزازيات او بيان الالشانات نشوفوهم في لا ديفينيسيون alors c'est une végétale symbiotique formée de la par l'association des algues microscopiques ou cyanobactéries ou bien les algues bleues d'un champignon filamenteux. alors بالنسبه لهاد لا ديفينيسيون شنو فيها لي فيجيتال سو سامبيوتيك يعني كاين واحد التعايش نباتي ما بين لونطرينمون ديال لي زالغ ميكروسكوبيك الطحالب يعني مجهريه غالبا كيكونوا فيغ او دي سيانوباكتيري او بيان لي زالغ بلو اذا شامبينيون فيلامونتو كيكون ما بين الطحالب واحد التعايش ما بين الطحالب هو ما بين الفطريات دايرين بحال لي فيلامون على شكل خطيه. بالنسبه لا ريبارتيسيون ديال هاد لي ليكين اليا 20000 دي سبيس بورت لا كولور تري فاريابل كاين بزاف ديال هاد لي سبيس هادو يعني سور لو غلوبال تيرستر كياخدو يعني الوان مختلفه. pour les lichens appartiennent aux champignons ou bien كنقولوا au fonge au règne du fongeur مملكه الفطريات كاينتو من مملكه الفطريات mais en fait ils en appartiennent d'être un organisme double كيتسمى un organisme كما شفنا ما بين لي زالغ ما بين لي زالغ ولي شامبينيون avec un algue ou bien cyanobactérie tout à fait. هاد لي ليكين هادو ne trouvent pas de la mer ما كنلقاهمش في يعني في البحار. grâce à cette symbiose ils peuvent coloniser cartésiquement tous les types de supports, c'est-à-dire on les trouve sur les roches, les végétaux, ne trouve pas dans les animaux, et aussi on trouve l'écorce d'arbres et sur le sol et tout adapté à la vie terrestre. قبل هذا الشيء نقدر نقول لك بقى معايا حتى الاخر باش انك تاخذ بليزيور انفورماسيون. فكبر الشاشه ديالك الى سواء عندك تليفون سواء عندك اورديناتور باش انك تنتبه معايا. دونك الى بارتيان سور ان اربر سيدير هاد لي ليكين هادو كنلقاوهم يعني مجموعه من الاشجار. on dit dire que la quantité de l'air de l'environnement il est bon, c'est-à-dire جيد ان هاد لي ليكين هادو يعني ما كيعيشوش في واحد يعني تقريبا نقدروا نقولوا حساسه يعني المواد السامه بحال اكزومبل بحال لو ديوكسيد دو سوفر واحد الغاز يعني كيكون في كيلوث الهواء اللي كيجينا من السيارات كيجينا من البراكين كيجينا من بزاف ديال لي فينومين ناتوريل. يعني هاد اللي كان هادي كنستدلوا بهم على ان الهواء يعني جيد جدا في ديك يعني لا ريجيون او لا ناتور يعني مزيان. وكذلك كاينه واحد الحاجه اخرى بان هاد يعني لي ليكين كنستخلصوا منهم بعض لي زانتيبيوتيك ميديكال كيتستعملوا في لو دومين ديال لو سونتي. وكذلك في الاليمونطاسيون كاينين دي ليكين لي يعني لي صالحين اننا ناكلوهم. تري بيان. الوغ كوا سانوريس هاد لي ليكين هادو كيف يتم التغذيه؟ الوغ دون سيت سامبيوز les algues vont assurer le rôle de la photosynthèse. C'est qu'il va faire la photosynthèse التركيب الضوئي. il va nourrir les lichens. À les champignons quand à lui il va porter de l'eau et des sels minéraux كيوفروا لهم الفطريات كيوفروا les algues الماء l'eau et des sels minéraux املاح معدنيه. c'est un mécanisme de symbiose. les lichens
ne sont pas des parasites ماشي هما يعني متطفلة يعني كاين واحد التعايش واحد لي بينيفيس ما بين les deux organismes. Très bien. Maintenant on passe à la morphologie des lichens. On distingue deux types de lichens. Les lichens secs et les lichens gélatineux. Les lichens secs هما الحزازيات اللي هما sec يعني جافة. Ou les lichens gélatineuses, il présence de la substance de gélatine. Les lichens secs dépourvus de substance de gélatine. Alors très bien. Les lichens secs, كنكلاسيوهم في 6 ديال les classes. Alors les lichens foliacés, les lichens crustacés, les lichens réticulés, c'est les lichens composites. Puis les lichens les pro et les lichens squamuleux. هادو هما لي كلاس ديال لي ليكين سيك وغادي نشوفوهم يعني كل واحد على حده يعني بلا كاركتيرستيك اللي كيميزو على الاخر. وهنا كاينين دي ليكين جيلاتينوس apporte une structure homogène essentielle. Les éléments de la cyanobactérie et les champignons se sont disposés ce ordre appelé l'otal homomère. غادي نشرح. الوغ بالنسبه لهاد لي كاين جيلاتينوز فهما الحزازيات اللي فيهم ماده الجيلاتين عندهم واحد لا ستركتور هوموجين يعني متجانسه واحد البنيه متجانسه. quand on parle de l'homogénéité toutes les points ont la même caractéristique. C'est les éléments de la cyanobactérie cyanoprokaryotes يعني الجراثيم et des champignons هما الفطريات se sont disposés son ordre appelé l'otal. L'otal, ملي كنقولوا l'otal, l'otal c'est-à-dire ne présente pas de racines, ni tiges, ni racines, ni feuilles. Appartiennent au groupe de talophytes. هاد اللي كاين هادو كيتسمى هذاك l'otal appelé homomère. ملي كنقولوا l'otal كيفاش هاد l'otal لوغ بما ان بدنا عندنا هاد اللي كاين يعني ما عندهمش واحد لا ستركتور اللي محدده نعتبروا هذا 60 طال. هذا 60 طال 60 اللي كاين الداخل ديالو يعني هذا لو فيد هذا كيتسمى لو ليف ابل لو ليف كيتسمى لو ليف. هذا 60 طال والداخل على الانتيريور ديال هذا لو طال كاينين يعني دي بيتيت فيلامون يعني بحال هكا. هادو هما دي سيانوباكتيري هكذا داير هاد لي كاين جيلاتين فيه مادة الجيلاتين. هاد لوطال كاملو كيتسمى اومومير. تري بيان. الوغ اون باس ا لي ليكين سيك. غادي نشوفو لو بروميير سي لي ليكين فولياسي. تري بيان. الوغ لي ليكين فولياسي بريزونت كوم دي لام aplaties plus ou moins lobées et les fixées au substrat par des résines. Ils ont une structure hétérogène. يعني l'inverse ديال par contre ديال مع هاد لي كاين جيلاتينوز اللي عندهم واحد لا ستركتور اللي هي هومومير دير هنا ليتيرومير. الوغ بالنسبه لهاد لي كاين فولياسي présente comme des lames aplaties ou plus ou moins lobées et les fixées au substrat par des résines et ils ont un structure qui est hétérogène. يعني l'inverse ديال لي ليكين جيلاتينوس. بالنسبه لهاد لي ليكين فولياسي كيف ما كتلاحظوا كيلصقوا لينا في لو سوبسترا في لو سول وبيان يعني كيلصقوا في لابر كيكونوا على شكل دي لام ابلاتي. ملي كندوي على دي لام ابلاتي بحال شي صفائح اللي هما بلا بلا. الوغ كيكونوا بليزيومون لوبي يعني ملي كنقولوا لوبي سيدير مقوسه. Il est fixé sur le substrat par les résines, les résines هما دي بتيت racines ما كيلعبوش الدور ديال لابسوربسيون غير لا فيكساسيون بحال كيف ما كتشوفوا هنا. هادو هما بحال اعمده يعني رقيقه جدا. ils ont un structure hétérogène عندهم واحد لا ستركتور غير متجانسه. البنيه ديال هاد لي كاين عندهم غير متجانسه
كنتمنى يكون واضح. كيف ما غادي تشوفوا يعني كتلاحظوا هنا هاد الصوره هادي، هذا سيتان يعني اكزومبل دو باراليميا، سيتان اللي كاين فولياسي. تري بيان. مونطونو نو باس اللي كاين دي كريستاسي. الوغ هاد لوكا هذا لي بلي فريكونس دو لا ناتور est bien défini. On trouve au niveau des écorces d'arbres et des roches en formant des crottes fixées au substrat. كي هذاك لوطال كاملو كيتفيكسا كاملو يعني على لو سبسترا كامل كما كتلاحظوا، ماشي بحال اللوطال الفولياسي. هذا كيتفيكسا كاملو او بيان كيتفيكسا عن طريق دي دوند، عن طريق الاسنان ديال داك لوطال. باغ اكزومبل كيكون في او نيفو دي كورس دارب، اللي كنقولوا لي كورس دارب يعني اغصان الاشجار، وكيكون يعني في مجموعه من الصخور على شكل قشره كيف ما كتلاحظوا. اكزومبل بلاكوديوم. كيف ما غادي تشوفوا في يعني في هاد ليماج اللي غادي تشوفوا دابا قدامكم، هذا سي ان اكزومبل دو ليكين كريستاسي. On passe à la troisième partie دي ليكين، سي ليكين دو اكزومبل دو فريتيكولو. حاولت ما امكن انني يعني نلخص لكم هاد لابارتي هادي ديال لي ليكين، يعني باش انكم دغيا تستوعبوها. الوغ بالنسبه لهاد لي كاين فريتيكولو والله سبي داربيسكول غاميفي، عندهم واحد كياخذوا واحد الشكل ديال بحال الشجيره الصغيره كما كتشوفوا هنا، غاميفي متفرعه، دريسي او غاموسي لاندريك او لينيير اي زون استريكتور ستراتيفي. كيف ما كتلاحظوا اكزومبل دي كلادومينا عندها واحد الشكل، هذا سيتان لي كاين عنده واحد لا فورم بحال شي يعني اربيسكول، شجيره يعني متفرعه كيف ما كتشوفوا، دغيسي على لو سبسترا. وهاد لا غامو هذا باش كتفيكسا كيتسمى لو غامو سيلندريك او بيان لو غامو لينيير. تري بيان. كيف ما غادي تشوفوا غطلع لكم واحد هنا هاد البارتي هادي غطلع لكم واحد ليماج غادي تشوفوا يعني هاد ليكزومبل هذا. الوغ لا كاتريام سي لي كاين كومبوزيت، باينه غير من السميه كومبوزيت يعني كتكون هي فورماسيون دو طال. لو بروميير طال يقدر يكون كريستاسي او بيان فولياسي. ملي كنقولوا كريستاسي اولا فولياسي كما شفنا، كريستاسي كيكون يعني توتالمون يعني كونتاكتي افيك لو سبسترا. فولياسي كيكونوا يعني بوتيت بيي هما اللي كونتاكت مع لو سبسترا sur lesquels se développe un tal secondaire dressé appelé l'oppidistion. كيتسمى l'oppidistion. داك الطال الثاني اللي كيديفلوبا على اللي كيتكون على لو طال الاول كيتسمى l'oppidistion كي بورت لا فريكتيكاسيون دي شامبينيون. كنتمنى يكون واضح. غادي تبان لكم واحد الايماج يعني في الفوق، هذاك هو يعني ليكزومبل ديال لي كاين كومبوزيت باش تفهموا اكثر. فوالا. D'abord, les lichens squamuleux. Elles ont formé de petites écailles qui s'envachent parallèlement. La partie de l'écaille décollée du substrat, comme à la différencier un cortex inférieur, ces tâches sont intermédiaires entre les tâles crustacées et les tâles foliacées. Les lichens squamuleux كيشكلنا بحال كما كتشوفوا في هاد البوتيت ديسان اللي ديجا رسمتو. عندنا دو بوتيت ايكاي يعني بحال الشكل ديال القشور شوفاشون كتقاطع. هاد ليكاي هادو كتكون ديكالي او سبسترا، يعني واحد لابارتي كتكون ديكالي يعني كتكون فيكسي دو سبسترا. كومونس ا ديفيرونسي ان كورتكس انفيريور، كتمثل لنا واحد الكورتكس انفيريور. فوالا. هاد لوطال هذا اللي هو كتشوفوا داير بحال بوتيت ايكاي كيكون انترميديير ما بين يعني اونتر لي طال كريستاسي اي لي طال فولياسي. نتمنى يكون اكزومبل اللي عندكم هنا هو نوماندينا بيلشيرا. غادي تشوفوا واحد ليماج غادي تبان لكم راه كتوضح هاد اللي كاين هذا. فينالمون اخر حاجه غادي نتكلموا عليها هما لي كاين لي برو.
لي طال ديالهم كونستيتيي دان انسومبل دو غرانيل، مجموعه من دي غرانيل ومحوبات فورمي دي شاك فيلامون ميسيليوم، يعني كيدور بهم واحد يعني الفيلامون خيوط من هاد كيتسماو لي ميسيليوم اسوسيي اكيلك بلوروكوك. هاد لو ميسيليوم هذا هاد لي ليكين هادي كيتستعملوا كوم دي زانتيبيوتيك، يعني مضادات الحيويه لبعض الجراثيم وبعض البكتيريا كذلك. اكزومبل اللي عندنا على اكزومبل لي بيبريا، غادي تشوف واحد يعني واحد ليماج غتبان لكم فكتوضح هاد ليكزومبل ديالي اللي كاين لي برو. Au revoir à la séance prochaine, Inch'Allah. N'oubliez pas le partage et le j'aime. Et merci de votre attention.